السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم حبايب؟ الوجه تعبان، الوضعية تعبانة. زين، يعني ما اسولف لكم الوضعية شنو هي، بس يعني الوضعية كلها تعبانة لانه انا اصلا مريض. يعني مو انه شغلة شو اسمه، لا يعني حتى مو شغلة حتى النفسية تعبانة. okay خلينا نطلع نتوكل على باب الله، رغم انه انا منشول يعني فلاونزا باختصار، وضعية كلش تعبانة. حطوا like، يلا نستمر بالفيديو. بما انه البارحة غسلتها يعني مبدل دهن، اني تعرفون انتم يعني ابدل دهن تنغسل فدلو، يعني اللي متابعني بالتيك توك هيجي هيجي كان مو بنزين. هلو هلو اخوان، عطلت، يلا في امان الله، ثاني vlog. باوع فيديو على اليوتيوب، طلعت للشغل، بس شنو الوضعية حارة والوضعيه كثيفة. زين بحيث قمت انشوه، حط ايدي على الستيرن انشوه. تخيلوا، خلي رايكم على شنو قاعد ابغى يوتيوب. انا ما يطلع حارة عمي، شنو هي قوة حارة. استوني استوني طلعت، نقول يا الله وان شاء الله استفتاح خير. اليوم قاعد الظهريه وما ادري شنو الوضعية، فخلني نشوف شو الشارع وارجع ارد لكم خبر. بس اللهم صل على محمد، يعني بعدني بواسي ومثل ما تقولوا جاي اشوف يعني اكو امل بالشارع، امل لو شو اسمه، امل جيراننا اخواني. يلا يلا حطونا like، لا تنسوا تحطون like وكملوا الفيديو. يا حجي ما قبل ينزل هنا ما قبل ينزل الا دخله وين اللي جوا، اللي جوا كلش بالفرع. يلا والله هسه ايش تحاكي؟ سلم لي. المهم هسه انا بشارع احمد الوالي، وهاي اول كروه، نقول يا الله 2000 دينار استفتاح خير ان شاء الله من ايراني، بشارع احمد الوالي. اذا جاي يشوفون المواكب هاي، يعني المواكب ما شاء الله هواي، كلش هواي، حتى اللي من هذيك الجهة هم هواي، يعني اللهم صل على محمد وال محمد، خير من الله. زين اسال الله ان يديم هذه النعمة، وهي سفره بعد وكلها تاكل من عندنا، وان شاء الله الله يديمنا ويديمكم كل سنة واحنا من عواد هذه الايام. وبشاره مو حلوة اخوان، يعني شوية صار عندي مرض هاي الفترة، حتى بدون ما قاعد افتح بسبب شوية مرض والنفسية تعبانة، بس فيديوهات لا جاي اصور، يعني تدرون بيها ما اعوف. هذا الشارع الرئيسي هذا بالزيارة يصير يقبض تقبيطه، بس الله يدري بيها. زين هذا هيك يصير كتل هيك، هذا اللي هو مال باب طويرج اللي طلع باب طويرج، باب طويرج صار بظهري هسه، وانا رايح قبل على قنطرة السلام اللي هو القطع مالتي بالركن، يعني بالركن. زين بخليكم ويا الفيديو. انا هذا القطع اللي اشتغل به كل سنة، بس ما اعرف هاي السنة راح اغيره ولا، حتى التبليط بسوي جديد، يعني ما شاء الله اللهم صل على محمد، تبليط جديد هذا وهذاك البلطون جديدات. فهذا القطع انا مالتي كل سنة، بس هاي السنة ما اعرف اذا نفسه ولا هاي الشمس يعني تشوي كفيك العباس، وانا راح انقلب اعتقد. اللهم صل على محمد. وهسه احنا صرنا قبال السندباد، هاي السندباد تمام، وقبل طالعين على احياء التكاتك. لا حد يستغل، لا حد يستغل عم العالم، زوار ترى هم ما عنده، يعني اللي يجي زاير مو محمل فلوس. يا علي ما اسولف لكم الحروره والشمس اللي بهالحار. يا محمد يا محمد، بس انا حاليا وصلت على طريق الحر، يعني افتر وبلكي الله يرزقنا. شو السوال؟ تفضل تفضل، حتى كما راحت معك. يلا تفضل تفضل، يلا اذا تسمعني استاذ علاء. ما حد يعني ما يندل الحور، ما يعرف الحور، اكو ناس دائما تسمع بالحور بس ما يعرفونه. هذا الامام الحر الماضي. هسه اوصل هناك وادليكم واصور لكم بعد قريب عليه. هذا هو الحر. يا صلاتك يا نبينا. ويلي على هذا الحار، فد عصير كوكتيل يلوق هالقلب هالوجه. زين وسلمني تروح بغير عالم، بس هذا العصير بارد، يعني هيك عصير كوكتيل عليه فواكه عليه ترتيبات. خربهن، ولا عبالك يعني يا سبحان الله، الميت ما يتنفس، الله يرحمه. حاليا لو في الفيديو هسه حاليا هاي العلاقة اللي تشوفوها اللي وراي كذا مبينة وما مبينة ما اعرف، نسوها وياي، صعدوا الموكب نسوها وياي، نسوها يمي يعني. فهسه راح ارجع احاول اميز الموكب مالتهم، يعني هواي مواكب زين، هم ما نزلت من الموكب واحد انا، هواي مواكب يعني. على الحول اني زين، مسافة الطريق ان شاء الله واوصل، يعني هم مسافة عني هيك بعيد زين، فمسافه الطريق ان شاء الله اوصل، وهي العلاقة وراي صارت يعني. هسه ما اعرف لا تطلع ما تطلع ما تطلع، بعود الشمس. اخ لبيك يا حسين. طبعا هم جايين يصبون موكب يعني زين، بعدهم ها اصلا جايين يصبون موكب، ونزلتهم انا على الشارع من هنا، ما نزلوا، ما فرتهم على الخدمي، نزلتهم من الموكب كلش يعني يم مكانهم كلش، لا من هنا وطفروا وبعدين ما ادري وين مشوا. فراح احاول اتعرف على وجوههم، احاول يعني بكل صراحة انه هم اصلا ما صعدوا وياي، اعطوني كروه قليله زين، يعني مو انه احنا اتفقنا لابو مهدي المهندس للمستشفى مال ابو مهدي المهندس زين، اتفقنا 3000، وصلت المستشفى كان يقول لي بعد قدام، مشينا رحت سيارة بعيدة ورجعت زين، وما انطوا زايد. بس احنا هذا الشيء نسويه، اول شيء هاي تعتبر امانه، ثانيا يعني موكب للحسين بعد شلون لا علي انا ايش راح اسوي؟ راح اعامل المقابل بالاحسن وبالافضل شوي، مثل ما تقول افر العقلي، اكبر عقلي، اشغل عقلي زين، اروح اودي لي اياه وربك بعد يرزق، حتى لو يعني مسافة بعيدة وغيرها وغيرها زين. الله كريم. انا استوني ماكل طبعا، ضربت لي لفه زين، شلون لفه قصة تلوق لهالحلق زين، يعني انتخبت، ما اسولف لكم عن البطن، اصلا انا صاير عندي يعني امراض داخلية زين، فخليكم وياي، خليني اشوف اذا قبل اصور. الفول كون القاهم من بين هاي المواكب كلها، لا بس هم بعد لجوا يعني، بس هاي هنا مواكب خير من الله، خير من الله، خير من الله يعني، مو شلون ما كان. شوفوا زين شلون راح القاهم ما ادري، وانا نزلتهم على هذيك الجهة مو على هاي الجهة. يعني الا شوي لطختها، خرب عرض من سايق بيد واحدة، خلصت نفسي اويلي يا ربع، الا خلي هاي اللقطة، بس خاف انه شو اسمه اليوتيوب يضرب انتهاك. المهم انا نزلته من هذاك المكان، شوفوا من هناك زين. اوه ما ادري، خلي ادور احاول بلكي الله اتعرف لي على واحد من عندهم على لقطة، والله كريم. مشكور احنا كنا فدوه بعدين. لا انا والله هكذا يعني قلت لقيتهم قاعد يشتغلون بيها، قاعد يسوون نصب الموكب يعني، قلت لكم انا لان انا اصلا من صعدتهم من البداية قال لهم روحوا قدام نصب الموكب، يعني نصب خماسي ما شنو يعني، بعدهم استوهم جاي ينصبون زين، فصار عندي معلومة انه ينصبون، فادور مواكب هواي زين، وصعب تميز، عالم هوسه صعب تميز يعني. فالحمد لله والشكر. جوز هسه بعض العالم تقول عادي شنو يعني، هو حبل ما يسوى له 20,000، بس هي امانه يعني، بالتالي امانه، عسى ما كانت تسوى لها 1000 دينار، امانه، وخصوصا انهم محتاجيها بالوقت الحالي، يعني بهذا الوقت هم محتاجيها زين. خلينا لكم هذا اللي يعيبون عليهم بالزيارة صار قدامي، هذا البدي اذا انتبهتوا بالزيارة عيبوا عليهم هواي، احتمال احط لكم المقطع مالتهم بالفيديو، خطيه هواي واجهوا انتقادات. ان شاء الله ما بقى شيء راح كربلاء تقبض بعد. هو حلوة من جماعة الا 0-0. هاي اللاقه كانت وديتها طبعا. سلم لي. خلينا نكمل نروح نطلع على باب الله. بعد اشارة عيدت. الساعة منتظرين كل شوية تعيد، مو شي اشارة طيب. لك انا بعوز من اتصل بيك بس القلب يشتاق ويرفرف عليك. خايب ايش بيك؟ خايب ما تعيش. هسه راح اوصل للبيت، يعني رايح للبيت، هسه رايح للبيت والله كريم بعد، لان الحركة وقفت واروح اصلي بعد. بعد ما شحن الجهاز طبعا، هم ما شحن ذاك الشحن يعني، هيك بال70 حوالي هيك، وقلت خلي اطلع كافي. شنو هاي؟ شنو يا عمي صارت بال شو اسمه بال9:30 ما ادري اكثر من النص. طلابه شنو خو ما طلابه. يلا هسه نتوكل على باب الله، لان الجهاز يعني مو شيء شحنه ترتيبات. فحطونا like اخوان، ترى ال like قاعد تنسوه يا الربع، like، واللي ما متابع يعني اللي ما مشترك بالقناة يشترك فدوى القلب. يلا حتى نصنع شو اسمه المستحيلة. باولي البرغي سفره سفوري بعد قلبي. ناخذ لك لقطات، سمع الصوت. بنشرنا اخوان.